السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل سداسي جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل، وممكن نكون منه كمان كارديجان أو بلوزة أو شنطة أو أي حاجة احنا حابين نكونها من شكل سداسي. أتمنى الفيديو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبعتذر النهاردة على صوتي شوية. في البداية بنبتدي نتكلم على وحدتنا النهاردة. تقدري تشغليها بمجموعة ألوان مختلفة، يعني انت تقدري تشتغلي بمجموعة ألوان كبيرة جدا زي ما انت عاوزة. كل وحدة بنكونها من لونين، ومش شرط المفرش كله أو الشال كله يكون من لونين نفس الألوان، لا. ممكن تكوني السطر الأول بلون لكل الوحدات، والسطر التاني بألوان مختلفة تماما عن بعضها للوحدات كلها، والعكس صحيح. يعني احنا ممكن نعمل الاول هو اللي بلون مختلف لكل الوحدات، والاخير هو بيكون بلون ثابت لكل الوحدات. بنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم. ابرتنا دي بتكون 3.75، لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الابر السيليكون او الالومنيوم. بسم الله. بيكون معانا الخيط بنسيب منه مسافة بسيطة، بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي اكون 5 أو 6 سلسلة. بيكون معاكي على الابرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 و6. لو حابين تضيقوها ممكن توصلوا ل4 سلاسل. لو حابين تعملوها بدائرة سحرية بردك مفيش مشكلة، لكن هو الموديل بيكون فيه فراغ من المنتصف. بنروح لأول سلسلة اشتغلناها، بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، بدخل وبسحب الخيط من تحتها، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين ده بيكون مطلوب الفراغ اللي في المنتصف بالشكل ده. بنبتدي نشتغل بغرزة العمود ب2 لفة، وممكن كمان نكونه بغرزة العمود ب3 لفة، يعني زي ما احنا حابين. هرتفع 1 2 3. ارتفاع غرزة العمود ب2 لفة بيكون 4 سلسلة. ال3 سلاسل دول مش بعتبرهم معايا من العدد، بعتبرهم لا شيء، هما مجرد سنادة توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي انا هشتغلها، وهي غرزة عمود ب2 لفة، وارتفاعها بيكون 4 سلسلة. يعني ال3 سلاسل دول مش محسوبين معايا من العدد. هبتدي بقى اشتغل عمود ب2 لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف 1 2 كده. اعتقد الاضاءة مظبوطة. بعد كده بدخل فراغي، اصبح معايا 3 حلقات على الابرة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم. بندخل فراغنا، نسحب الخيط ونخرج. معايا كده على الابرة 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين عفوا، اتبقوا 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هسحب الخيط واخرج منها. هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وارجع اكرر عمود ب2 لفة، بلف مرتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معاكي 4 حلقات، اسحبي من حلقتين، اسحبي من حلقتين، اسحبي من حلقتين، سلسلتين مسافة 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بيكون معايا 12 عمود ب2 لفة، وبعد كل عمود ب2 لفة باخد سلسلتين مسافة. هكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني كده. بقى معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. فوق اول غرزة اشتغلتها انا ماليش علاقة بالثلاث سلاسل نهائي، انا فوق العمود الاول تحت حرف الفي ضلعين الفرونت لوب والباك لوب، بدخل واقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، وتحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. طيب انا كده خلاص خلصت السطر الاول، وزي ما قلت لكم نقدر كمان نشتغله بعمود ب3 لفة لو حابين. طيب يا رنا، لو بنفس الطريقة اللي انت بتكوني بيها بداية السطر عندك، هتشتغلي العمود الاول ب3 لفة، بيكون ارتفاعه 5 سلسلة. هرتفع قبل منه 4 سلسلة، ومش بعتبرهم من العدد. تمام يا بنات؟ اما اذا حابين ان انتوا تشغلوا او تشتغلوا العمود الاول عبارة عن مجموعة سلاسل، فبترتفعي ال4 سلاسل كاملين بالنسبة طبعا للعمود ب2 لفة، وتزودي عليهم كمان سلسلتين اللي هم هيكونوا بعد العمود، فبالتالي بترتفعي 6 سلسلة، وبتروحي تشتغلي العمود التاني مباشرة، وفي نهاية السطر بتقفلي في رابع سلسلة ارتفاع. هبتدي دلوقتي بقى اشتغل باللون الجديد عندي هنا اهو، الابيض. انتوا طبعا تقدروا تشتغلوا باي الوان انتوا حابينها. المفروض طبعا ان انا كنت اشتغل بالابيض الاول وبعد كده الازرق، بس انا حبيت ان احنا نعمل تغيير بردك زي ما قلنا مع بعض، علشان خاطر نعرف ان احنا ممكن نغير في الالوان زي ما احنا عاوزين. بسيب مسافة من الخيط، وبعد كده بلف الخيط زي ما احنا شايفين حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، واشدها من العقدة اللي عندي دي، واشد خيط البداية بقى في عقدة بداية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ببتدي اسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وهاخد كل اطراف الخيوط معايا خلف الشغل.
همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. فراغ هكون فيه زاوية والفراغ التاني مش هكون فيه زاوية. طيب في الزاوية هنشتغل ايه واللي مش زاوية هنشتغل فيها ايه؟ الفراغ الاول فيه زاوية يعني هشتغل عمودين سلسلتين عمودين. الفراغ اللي ما فيهوش زاوية هشتغل 3 عمود بس بلفة واحدة لكل السطور اللي جاية خلاص. العمود ب2 لفة ده بيكون في السطر الاول اللي بأسس فيه الشكل السداسي بتاعي، تمام. اما ال3 سطور اللي جايين هو اساسا الوحدة كلها بتتكون من 4 سطور، فيعني اسهل وابسط الوحدات على فكرة في الكروشيه. 1 2 سلسلة وبعتبرهم سنادة مش معايا من العدد، وهبتدي اشتغل عمودين سلسلتين عمودين. عمود التاني بيكون معاكي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. 1 2 سلسلة وكمان بشتغل في نفس الفراغ عمودين. 1 2. طيب الفراغ التاني بيكون فراغ مش بشتغل فيه زاوية، يعني فراغ عادي جدا بشتغل فيه 3 عمود في نفس الفراغ، بتجاهل العمود اللي تحت نهائي او تماما. 1 2 3. نتجاهل العمود نروح للفراغ اللي بعده، بيكون زاوية مكونة من عمودين سلسلتين عمودين. 1 2 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ. 1 2. ما باخدش اي سلاسل ما بين كل فراغ وفراغ بروح اشتغل فيه، لكن بعمل ايه يا بنات؟ فراغ بيكون زاوية والفراغ اللي بعده 3 عمود. 1 2 3. وبكرر ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 6 زوايا و6 مجموعات اللي هي ما بتكون ما بين الزاوية والزاوية في مجموعة في المنتصف، ومعايا كمان 6 مجموعات. بكمل بقى السطر كله وارجع لكم نشوف السطر الجديد مع بعض بيكون شكله ايه، والسطر اللي بعده بردك بيكون بنفس الطريقة هيكون شكله ايه. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اتكون معايا 1 2 3 4 5 6 زوايا و6 جوانب بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي لغاية ما توصلي لأي عدد من السطور انت حباه تشتغلي بنفس الطريقة. ايه هي الطريقة يا رندا؟ ان انا فوق كل عمود بشتغل عمود زيه بالظبط، يعني كل عمود بيقابلني بشتغل فوقيه عمود واحد بس. فوق السلسلتين سواء الزاوية دي او الزاوية دي او اي زاوية بتقابلني بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، تمام. هنروح فوق اول عمود نقفل بغرزة منزلقة ونرتفع سلسلتين ومش بنعتبرهم حاجة من العدد، بشتغل في نفس الفراغ وهو عمود. طيب لو انت عاوزة تشتغلي العمود مجرد سلاسل هترتفعي 3 سلسلة، لكن هتحسبيهم من العدد ومش هتشتغلي في الفراغ الاول تاني. نبتدي نشتغل فوق العمود اللي بعده، اي عمود بيقابلني انا بدون عدد خلاص بشتغل اعمدة فوق الاعمدة. هنا بقى وصلت للسلسلتين، فوق السلسلتين عمودين سلسلتين عمودين. 1 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. تاني برجع اكرر فوق الاعمدة اعمدة زيها، عمود 2 3 4 5 6 7. طيب هما هيكونوا فوق 7 يا رندا؟ لا طبعا. ليه؟ لان هو انا عندي بيزيد 2 من الزاوية دي هاخدهم، يعني الزاوية دي خلاص انا اشتغلت عمودين سلسلتين عمودين، العمودين دول بيجوا بيجتمعوا مع المجموعة دي، والعمودين اللي لسه هروح اشتغلهم هيجوا بردك مع المجموعة دي. اما العمودين اللي على اليمين هنا بيجوا مع المجموعة اللي هنا، وبردك باخد العمودين اللي هما اللي في الزاوية من الناحية دي، يعني انا باخد من كل زاوية عمودين عمودين، تمام. في كل مجموعة بتاخد من كل زاوية عمودين، من كل ايه زاوية من الزوايا اللي هي حواليها، هنا باخد من دي عمودين وهنا باخد من دي عمودين. طيب كده بقى عندي بقى كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ليه؟ لان كل سطر بيزيد معاكي 4 عمود لكل مجموعة. سلسلتين وكمان بقى نبتدي نشتغل عمودين كمان، بعتبرهم اول عمودين في المجموعة اللي على اليسار. 1 2 وبكمل على الأعمدة 3 4 5 6 7 8 9
10 11 دول عمودين الزاوية، سلسلتين واشتغل عمودين الزاوية الباقيين 1 2، وبكمل بقى ايه على المجموعة اللي جاية اللي هم طبعا بيكملوا لي 11 عمود. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة عمود اشتغلتها، بعد كده برتفع سلسلتين واشتغل عمود فوق كل عمود بيقابلني، اما فوق سلسلتين الزاوية تاني برجع اشتغل عمودين سلسلتين عمودين عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. بالشكل ده بكون وصلت معاكم لنهاية فيديو النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة او الخيط والابرة، والطريقتين موجودين ليهم فيديوهات عندنا على القناة للي يحب يتابعهم. اتمنى ان هم ينولوا اعجابكم. شرحناهم مع بعض في فيديوهات كتيرة جدا، اعتقد ان اغلب الفيديوهات اللي شرحناها كانت باستخدام طريقة غرزة المنزلقة. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. ما تنسوش كمان تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.